السلام الله عليكم جميعا لكل متابعي قناة ملوك البرمجة على اليوتيوب. اليوم بيكون معنا هدية مجانية لكل المتابعين وكل من بيتابع قناة ملوك البرمجة. الهدية المجانية هذه بتكون سيرفر ويندوز محاكي للويندوز، وبيكون الدخول فيه عبر الرابط، وبيكون جدا سريع، وأيضا بيكون مفيد جدا لتعلم أساسيات الحاسوب لكل الأطفال الذي ما بيمتلكوش مثلا أجهزة حاسوب. تقدر الأب أو أي أو المدرسة أو المعهد يعلمهم على النظام الموجود الآن، ومجاني الدخول، وخفيف جدا لأنه عبارة عن محاكاة برمجية بالكامل لنظام الويندوز. وأيضا بيكون مفيد لكل من يحب يتعلم برمجة وما فيش معاه جهاز حاسوب ويحب أنه يكتب أكواد وأمور بالجوال. الموضوع جدا قوي ومهم. نبدأ على طول مباشرة. بيكون معانا بنقدر نوصل الرابط الموجود حاليا عبر أكثر من طريقة، عبر الرابط المباشر الموجود في الوصف الفيديو، وأيضا مباشرة عبر صفحة ملوك البرمجة، يعني عفوا عبر بنك المواقع بدون إنترنت. بتبحث عبر جوجل موقع بنك المواقع بدون إنترنت. طبعا الموقع هذا بيكون في كل الأشياء التي بنحتاجها، والذي بيتابع القناة أكيد بيعرف هذه الأمور كلها. سواء كنت تحب تعلم أولادك، سواء كنت تحب أن تتعلم وتمارس وتفهم أشياء جدا قوية وجبارة موجودة في العالم اليوم، بتتابعنا بتستفيد أشياء جدا كبيرة. طبعا بندخل مثلا بنك المواقع بدون إنترنت، سواء كان مثبت كتطبيق موجود عندك وتعرف تثبته كتطبيق بمجرد إنك تتابع قناتنا وتعرف كيف تثبت التطبيق. بنك المواقع بدون إنترنت تنكر، يعني يحبذ ان احنا بننكر اول ما يفتح كاش اور ريكوست ريفرش منو، يعني بيكون الاختيار الثالث ما يخص الكاش. بنحبذ الاختيار الثالث بحيث انه يكون كل شيء بنستعمل معه بيشتغل بدون انترنت عدا خدمات السيرفر، يعني كل شيء بيشتغل بدون انترنت عدا خدمات السيرفر. بنختار فري بروكسي، الخدمة المجانية للبروكسي. بننقر على القائمة الجانبية، في معانا بيست سيرفيس 2022 بننقر عليها. مثل ما بنشوف معانا القائمة الجانبية معانا بيست سيرفيس 2022 بننقر عليها. في معانا سيرفر مزامنة ومشاركة مجاني، بننقر عليه وندخل موضوع السيرفر المجاني. إذا كنت أول مرة دخلت فتحتاج إنك تسجل دخول. طبعا إذا كان مثل ما ذكرنا طريقة الوصول من الممكن عبر الرابط مباشرة، أو إنك تدخل إلى بنك المواقع بدون إنترنت وتنقر على السيرفر المجاني في البيست سيرفيس 2022 وتنقر على السيرفر المجاني. في معنا تسجيل دخول السياحي، مثل ما بنشوف تسجيل الدخول السياحي من الممكن الدخول عليه بشكل مباشر من أجل ندخل إلى السيرفر بشكل مجاني المحاكي للويندوز، ونستفيد من كل الخدمات سواء في تعلم البرمجة أو تعليم أولادنا أساسيات الحاسوب بدون أي حاسوب، فقط مجرد الدخول إلى الرابط الخاص بالسيرفر. وأيضا بيكون السيرفر جدا خفيف وما بيستهلكش إنترنت بشكل كبير، لأنه عبارة عن محاكاة للويندوز عبر الرابط. وأيضا من الممكن طلب الخدمة بشكل خاص عبر يوزر نيم وباسورد خاص بيستفيد منه كمعاهد أو أشياء تحتاج إنها تستخدم السيرفر هذا لتعليم الأطفال والتطبيق العملي مثلا في المنازل. جدا قوي ومفيد وممكن ندخل بشكل مجاني إلى الدخول السياحي. طبعا إذا كان باللغة الإنجليزية تلاقي تورست لوجن، يكون نفس الفكرة. بيدخل معنا طبعا، سواء بيدخل معنا إلى نظام إدارة الملفات. في معانا القائمة العلوية، في معانا أيقونة الأربع النقاط العلوية. في معانا حاجة اسمها سطح المكتب وحاجة اسمها إدارة الملفات. طبعا هذه أهم تبويبين نحتاجها الآن. وأيضا في معانا محرر، إذا احنا نحب إن احنا نتعلم احنا برمجة وما فيش معانا حاسوب مثلا، نستفيد من النظام هذا بشكل جدا قوي. طبعا الإعلانات إذا ظهرت بشكل بسيط هي بتكون لتغطية تكاليف النظام بحيث يكون موجود مجاني مدى الحياة. بندخل مثلا إلى جهاز سطح المكتب. مثل ما بنشوف معنا هنا جهاز سطح المكتب، بننقر عليه من أجل نحن ندخل إلى جهاز سطح المكتب المحاكي للويندوز بالكامل. في معنا مثلا أيقونة جهاز الكمبيوتر الخاص بي مثلا. طبعا إذا كنت باللغة وتعدلت اللغة بيتعدل معك الأسماء حسب اللغة. وأيضا سلة المهملات، وأي ملف ممكن تضيف ملف أنت مجرد أنك تعمل
نقر مطول بالإصبع أو باليد، نقر مطول على الشاشة، إنك ترفع ملف. وأيضا تعمل أشياء عديدة بيعملها الحاسوب من ترتيب من ملف جديد من مجلد جديد، نفس ما بيقوم بها الحاسوب بالضبط. وتغيير الشكل وأشياء جدا قوية، ممكن تغير الشكل وأشياء محاكاة للحاسوب بشكل قوي جدا. والجدير بالذكر إنه مثلا ممكن ندخل أي ملف، مثلا نعمل حذف، ممكن نحن نعمل حذف مثلا لملف، مثلا نعمل مثلا حذف، مثلا كان معانا الاسم مجلد جديد، مثلا عملنا احنا حذف مثلا للملف، بنلاقي الملف موجود مثلا في سلة المهملات، موجود معانا الملف الأخير. ممكن عملية استعادة الملف، مثلا نعمل عملية استعادة نفس عملية الويندوز، ومحاكاة كاملة لكل هذه الأمور تستفيد منها يعني في تعليم الأطفال أساسيات الحاسوب بالكامل. وأيضا مثل ما ذكرنا، مثلا لو انتقلنا لإدارة الملفات، في معنا مثلا نقدر نعلم الأطفال إن إحنا في أي مكان ننقر على الأيقونة الجانبية، ونقدر نحن نتحكم بأشياء كلها بتكون شبيهة الحاسوب، سواء كان مثلا أنواع الملفات حسب الملف، ونقدر نحن نصنف الملفات على حسب نوع الملف الخاص بها مثلا. وأيضا بشكل أوتوماتيكي بيكون هذا الموضوع أيضا، عفوا، إذا كان بينقر على الصور بيجيب لنا كل الصور، موسيقى بيجيب لنا كل الموسيقى تماما مثل ما بيعمل الحاسوب. وأيضا نقدر نعمل بطاقة، البطاقة هذه بتكون إحنا نصنفها ونضيفها. طبعا في أدوات تحكم بشكل كامل للإدارة، إذا تحب إنك تدخل في الموضوع هذا وتكون مع حد مثلا محترم بيقدم الخدمة هذه، بتقدر إنك تطلب مننا، وإحنا نقدم لك الخدمة بشكل كامل بكل المميزات وبكل القدرات التي تحتاجها أنت. ولكن حاليا إحنا بنتكلم على خدمة مجانية بتكون مفتوحة إن شاء الله للأبد، لكل من بيتابعنا أكيد بيعرف هذه الأمور وبيستفيد منها. وبنتكلم في الأيام القادمة كيف بنستفيد منها. إذا أنت مش يعني تحتاج لابتوب للبرمجة، تحتاج إلى محرر ما يسمى محرر نصوص محترف، بتدخل مجرد إلى السيرفر الحالي بتلاقي كل الأمور هذه موجودة، وأشياء جدا قوية بتكون موجودة. طبعا من الممكن أنك تتنقل في الملفات، وبتلاقي مثلا هذا الشريط العلوي اللي شريط التنقل، بتلاقي في أساسيات الحاسوب هذا المفاهيم، وتقدر تعلم فيها الأطفال بشكل جدا قوي وسهل ويتعلموا هذه الأمور. وأيضا أغلب الملفات مثل ملفات الوورد والأكسل والباوربوينت، إذا أنت تحب أنك تدخل مثلا ترفع ملف وتشاهده من النظام، بتقدر انك ترفع ملف. او مثلا ما فيش معك مشغل الباوربوينت او مشغل الوورد في الجوال، تقدر انك ترفع ملف اي ملف تحتاجه. نحن رفعنا ملف الباوربوينت مثلا، ننقر عليه، ونقدر ان احنا نستعرض الباوربوينت ونشاهده بدون اي تطبيقات، فقط ان احنا عرضناها من النظام نفسه. إذا كان أنت موجود معك النظام، موجود معك الباوربوينت، بتقدر ترفعه وتستعرضه بشكل مباشر بدون أي تطبيقات إضافية. وأيضا الوورد وكل أغلب الملفات والصور والأشياء جدا جميلة دي تحتاجها. وأيضا لو كان مثلا معك ملف جيسون، إذا أنت تحب أنك تحرر ملف الجيسون وتستفيد من أدوات التحرير كمحرر نصوص، تستفيد من هذه الأمور بشكل جدا قوي. وبنتكلم في الأيام القادمة كيف إن إحنا بنستخدم المحرر الموجود في النظام السيرفر، وكيف إن إحنا إذا ما توفر عندنا الحاسوب، كيف ممكن نستفيد من هذا النظام بشكل جدا قوي. وأيضا كيف بنقدر نشارك ملفات، وأيضا بنعمل إنشاء اختصار لأي ملف. كل هذه الأمور بتلاقيها موجودة، وتقدر إنك تعلم الأطفال منها. وأيضا بتقدر تعمل مشاركة للملف، مثلا تقدر تعمل مشاركة لرابط خارجي وتنشئ له يوزر نيم حتى وباسورد. ممكن تنشئ باسورد تنشئها للرابط الموجود، بحيث أن أي مستخدم يدخل على الملف الذي تحتاجه أنت بيقدر يدخلها بشكل مباشر على الرابط. نظام جدا قوي ومفيد جدا. وأيضا في مثل ما ذكرنا مثلا تقدر مشاركة رابط، وأيضا في إمكانية إنشاء باركود خاص تقدر تنزله من أجل يوصل إلى الملف الذي أنت بتشاركه. كل هذه الخدمات بتكون مجانية، مجرد الإعلانات اللي موجودة بتكون مش بتغطي كل التكاليف، اللهم أنه بيكون الخدمة مجانية وشوية إعلانات بإضافة تتحملها لأجل هذه الخدمة القوية. لأنك من الممكن أنك ترفع ملف، من الممكن أنك ترفع ملف وتحطه وتشارك الرابط. طبعا هل
ممكن حد بيجي يحذف، ممكن، لأنك في النظام المجاني المشارك للجميع بتقدر تستفيد منه في الخدمات البسيطة التي تحتاجها بشكل مؤقت، وتستخدم المزايا الموجودة في النظام بشكل جدا قوي. وأيضا النظام فيه مزايا عديدة جدا، احنا شاركناه معاكم الآن بشكل مجاني. أي حد بيحتاج مزايا عديدة للمعهد أو لشيء خاص ممكن يستفسر مننا ويطلب مننا خدمة منفصلة أو دعم لهذه الأمور. ممكن يستفيدها سواء عبر قناة ملوك البرمجة في الفيسبوك أو اليوتيوب، كلها بتكون موجودة، أو EBI 30. بيكون كل الأمور هذه موجودين في الخدمة بهذا الموضوع. المهم إن احنا نستفيد من هذا النظام، وإن إذا حبينا نعلم أطفالنا عليه بنقدر نفيدهم إفادة كبيرة من دون أجهزة حاسوب حتى. إن شاء الله يكون الموضوع جدا بسيط وسهل، والكل يستفيد من هذه المزايا الخرافية وأيضا مجانية. وإلى اللقاء إلى درس قادم إن شاء الله.